السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عباقرتي عباقرة الصف الثالث، نلتقي اليوم مع درس جديد من دروس الباوربوينت أو العروض التقديمية. درسنا لهذا اليوم إن شاء الله تعالى سوف يكون بعنوان إدراج الحركات والأصوات. ركزوا معي يا عباقرة حتى تتعرفوا على خطوات إضافة الحركات للشرائح الموجودة لدي. نبدأ بالشريحة الغلاف، وهي المكتوب عليها عنوان العرض التقديمي عن المهن. أضغط على العنوان هكذا، ثم أذهب إلى حركات، قائمة حركات. لدي عدد من الحركات، أختار من هنا من هذا السهم الحركة الذي أريد، مثلا تحرك للداخل. أولا ضغطت على حركات، ثم ضغطت على السهم، ثم أختار الحركة. انظروا كيف أصبحت لدي الحركة، تحركت وأصبح لدي رقم 1، يعني أن الحركة الأولى في هذه الشريحة هي جاءت من نصيب العنوان مهن. الآن نحدد اللي هو الاسم والصف، وأيضا أذهب إلى قائمة حركات وأختار الحركة الذي أريد. لدينا عدد من الحركات التي قد تلفت انتباه المشاهد لهذا العرض التقديمي. سأضغط مثلا دوران حول المحور، انظروا هكذا، ثم أنتقل للشريحة الثانية من هنا من على اليسار. طيب، أضغط على العنوان، ثم أذهب أيضا إلى حركات، ثم أذهب إلى قائمة حركات وأختار اللي هو الحركة مثلا برم، هذه هي برم، ثم أضغط على الصورة. أيضا لاحظوا معي رقم 1 جاءت من نصيب الجندي، الحركة الأولى للجندي. ثم أذهب إلى أيضا الصورة، أحدد الصورة، وأيضا أختار لها الحركة الذي مثلا عائم للداخل. لدي عدد كبير من الحركات. بعدها أنتقل للشرطي، وأيضا أذهب إلى اللي هو أحدد النص، وأختار له أيضا من حركات مثلا تحرك للداخل أيضا. ثم أحدد الصورة كذلك، وأذهب إلى حركات وأضغط على عدد كبير، نمون وتقلص. هذه هي الحركات. الآن ما رأيكم أن نشاهد العرض؟ نرجع إلى الشريحة الأولى لنشاهد الحركات الذي قمنا بها. انظروا، نعم، أضغط انتر أو أضغط على الفأرة حتى أشاهد حركات التي أدرجتها. طيب، أيوة، هذه هي الحركات. بإمكاني أيضا يا عباقرة أنني أضيف انتقالات بين الشرائح. أضغط على الشريحة الأولى، أذهب إلى انتقالات، كيف أنها تتحرك الصورة عندما تنتقل للشريحة الأولى، وما هي الحركة. مثلا أضغط على انتقالات، أضغط على سقوط، هذه هي الحركة. ثم أضغط للشريحة الثانية حتى تنتقل للشريحة الثالثة، أختار مثلا كسر، ثم أضغط الشريحة التي تليها أيضا، وأختار عندي مثلا طائرة أشكال ورقية. هيا بنا الآن نشاهد العرض حتى نشاهد ماذا فعلت من حركات وانتقالات. هذه هي الانتقال للشريحة الأولى، وظهرت عندي اللي هي الغلاف المهن بهذه الطريقة. الحركات، أضغط انتر لينتقل للشريحة. انظروا، هل لاحظتم الحركة بين الشريحة والشريحة يا عباقرة؟ إنه كسر. الآن أضغط للانتقال للشريحة الثالثة، وركزوا كيف ما هي الحركة التي ستظهر. نعم، أشكال ورقية، وثم ظهرت علي الشريحة. الآن سوف أعلمكم يا عباقرة كيف نسجل صوتا. أذهب إلى إدراج، ثم أذهب إلى صوت. هنا يظهر لدي صوت على الكمبيوتر أو تسجيل صوت. هل لدينا أين صوت للشرطي؟ إذا كان أنا سبق وأني نزلت صوت من الإنترنت للشرطي، أضغط على تسجيل على صوت على الكمبيوتر، وأبحث أين حفظته، مثل ما أبحث عن الصورة وأضيفه. لكن إذا كان ليس لدي
مثلا صوت مناسب، أقوم بتسجيل صوت بنفسي هكذا، أضغط على تسجيل الصوت ثم أكتب هنا الشرطي، ثم أسجل الصوت، أضغط من هنا وأكتب الشرطي، الشرطي، ويقف التسجيل من هنا. طيب نستمع للصوت. أحتاج إلى سماعة، طبعا أنا ليس لدي سماعة، ولكن إذا كان لديكم سماعة أذن سوف يظهر الصوت بشكل جيد. طيب هذه هي خطوات تسجيل الصوت. هذا هو الصوت. إذا أردتم تشغيله تضغطون الشرطي، الشرطي، ويقف التسجيل من هنا. طيب أذهب إلى الجندي، سوف أذهب أيضا إلى إدراك صوت وصوت على تسجيل صوت بنفس الطريقة. أكتب هنا الجندي، ثم أبدأ بالتسجيل من الضغط على الدائرة الحمراء، أوقف من المربع التسجيل وأستمع إلى الصوت من هنا. بسم الله الرحمن الرحيم. نبدأ. الجندي، الجندي، أوقفت التسجيل من المربع، طبعا أضغط على موافق، جاءني الصوت الذي أدركته. هذا هو الصوت. طيب أضغط عليه. الجندي، الجندي. هل رأيتم يا عباقرة كيف أدركنا، كيف سجلنا صوت من سجلت صوت بمفردي؟ طيب يا عباقرة، هذا هو درسنا اليوم. تعلمنا كيف نضيف حركات لمكونات الشريحة، وكيف نضيف أيضا حركات وانتقالات للانتقال من شريحة لأخرى، وتعلمنا كذلك كيف نضيف صوتا للشريحة. طيب أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، ونلتقي إن شاء الله في درس جديد من دروس الباوربوينت أو العروض التقديمية. وجعلكم ربي ذخرا لهذا الوطن أيها التقنيون المبدعون. بارك الله فيكم.